السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الدرس اللي هو جد مهم بالنسبه للالكتروميكانيسيان. العنوان ديالو موتور اسانكرون تريفازي. اذا على بركه الله، شنو هو الموتور اسانكرون؟ C'est une machine électrique transforme l'énergie électrique en énergie mécanique. فالموتور اسانكرون هو واحد لا ماشين اللي كتحول لينا من الطاقة الكهربائية إلى طاقة ميكانيكية نستخدموها في العمل ولا في شي ماشين معينة. Le constitué d'un moteur asynchrone. Le stator, c'est la partie fixe d'un moteur. Il est constitué de 3 enroulements alimentés par des tensions très vastes. Le rotor, c'est la partie mobile d'un moteur électrique. المكونات الرئيسية في الموتور اسانكرون عندنا ستاتور، هو لا بارتي فيكس او لا بارتي ستاسيونير دان موتور، كيتكون من 3 زونغولمون هو اللي كنعطيوه طونسيون تري فاز. الروتور هو لا بارتي روتاتيف ولا البارتي اللي كدور لينا في الموتور. Principe de fonctionnement. Lorsque alimente le stator par une tension alternative très vasée, on remarque la création d'un champ magnétique au milieu de ce stator, ce qui provoque la rotation du rotor. إلا جدينا tension très vasée alternative عطينا لواحد stator اللي مكون من 3 زونغولمون، فكتكريا لينا واحد الشون مانيتيك تورنو، وهو ايضا كيعطينا الروتاسيون ديال الروتور. plaque signalétique, c'est les caractéristiques d'un moteur asynchrone. Le constitue plaque signalétique, couplage en fonction de la tension des réseaux, fréquence de la tension du réseau, vitesse de rotation, puissance utile, intensité nominale, indice de protection, référence de moteur. البلاك سينياليتيك هي واحد البطاقة تعريفية اللي كتعرفنا بالموتور من خلال لي طونسيون اللي في لي زونغولمون ديالو، الفريكونس، سرعة الدوران ديالو، الانديس دو بروتيكسيون، النوع ديال الموتور. La plaque à borne. C'est sur la plaque à borne située dans la boîte à borne qui sont raccordés les enroulements. C'est également sur cette plaque qui vient de raccorder l'alimentation du moteur. La plaque à borne ou la boîte à borne هي اللي جمع لنا لي بوبين، فكتمثل لنا les entrées, les sorties de chaque bobine. وأيضا هي اللي كنعطيوها l'alimentation très vaste. couplage. le couplage فالكوبلاج هو شيء مهم لأي واحد يعرفه. فمثلا إلا جيت تخدم شي موتور بوبينة ديالو كتسيبورتي 220 وعطيتيه نتا 380 مثلا نكوبليتيه تريونغل، فالموتور غادي يتحرق، وبالتالي فالكوبلاج سواء اطوال سواء تريونغل خاصنا ضروري نعرفو شمن كوبلاج غادي نستعملو. دونك بوغ بلاك سينياليتيك، بالنسبة للبلاك سينياليتيك كتكون مكتوبة فيها جوج قيمات 220 فولت 380 فولت. فالقيمة اللي كناخدو من البلاك سينياليتيك هي القيمة الصغرى اللي هي 220 فولت. سي لا طونسيون ماكس كي سيبورت دان انغولمون اولا لا بوبين. 220 هي لا طونسيون الماكسيمال اللي كتسيبورتيها لينا البوبين بالنسبة للريزو.
كيكون عندنا فيه 220 فولت 380 فولت. 220 فولت اللي هي القيمة الأولى كتمثل لنا لا طونسيون اي اونتر فاز اون اوتر سي لا طونسيون سامبل ولا في. 380 لا طونسيون اي اونتر فاز اي فاز سي لا طونسيون كومبوزي او لا U. فإلا مشينا خدينا لا طونسيون الصغيرة من البلاك سينياليتيك ولقيناها في الريزو اونتر فاز اي نوتر، فأون برونش étoile et si la bobine supporte la tension composée du réseau entre phase et phase, on branche triangle. فإذا لقينا 220 ما بين فاز وفاز في الريزو ديالنا، كنكوبليو الموتور تريونغل. اكزومبل، عندنا بلاك سينياليتيك فيها 220 فولت 380 فولت والريزو فيه 220 فولت 380 فولت، فكناخدو لا طونسيون الصغيره من البلاك سينياليتيك اللي هي 220 فولت اللي هي لا طونسيون ماكس اللي كتسيبورتيها لنا البوبين، وكنشوفوها في الريزو فين كاينه واش ما بين فاز ونوتر ولا ما بين فاز وفاز. إذا 220 فولت عندنا ما بين فاز ونوتر، دونك كوبلاج إطوال. اوتر اكزومبل، في البلاك سينياليتيك عندنا 220 فولت 380 فولت وفي الريزو عندنا 127 فولت 220 فولت. كناخدو القيمة الصغيرة من البلاك سينياليتيك اللي هي 220 فولت وكنلقاوها في الريزو ما بين فاز وفاز، بمعنى الكوبلاج غيكون تريونغل. اوتر اكزومبل، عندنا فيه الريزو 380 فولت البلاك سينياليتيك فيها 220 فولت 380 فولت. فبالنسبة للريزو عطينا قيمة وحدة اللي هي 380 اللي كتمثل لينا لا طونسيون كومبوزي، دونك خاصنا نجبدو لا طونسيون سامبل. دونك طونسيون سامبل غتكون هي 220 فولت، الكوبلاج غيكون إطوال. ومارك بالنسبة ل 380 فولت هي لا طونسيون كومبوزي. فشي اكزيرس مثلا إلا عطاونا غير 380 فكتكون كتمثل لينا لا طونسيون كومبوزي، دونك خصنا نجبدو لا طونسيون سامبل. والعلاقة اللي كتجمع ما بين اي و في، اي كتساوي راسين 3 فوا في، وأيضا العلاقة اللي كتجمع ما بين اي و جي، اي كتساوي راسين 3 فوا جي. الآن ندوزو للبيلون دو بويسونس ولا حاصيل الطاقة اللي غنعطيوها للموتور. فأول شيء هي البويسونس إلكتريك أبسوربي أولا الطاقة اللي جاية عندنا من لا سورس ولا اللي غادي نعطيوها للموتور. فهاد الطاقة دي ملي كتدخل لينا للموتور كتلقى ستاتور مكون من بوبيناج ومن لوفير. دونك كتكون عندنا في ستاتور دو تيب دو بير par effet joule stator ou le père dans le fer de stator. بالنسبة للبير فير ستاتور أو لا البير مانيتيك فهما بحال سواء قلنا بير فير ستاتور سواء بير مانيتيك، يعني بجوجهم كيكونوا في الحديد. هاد الطاقة هادي كتنتقل لينا من ستاتور للروتور اللي كنسميوها لا بويسونس ترانسمي او روتور بي تي ار. من البويسونس كتوصل لينا للروتور كتكون عندنا واحد لو بيرت باغ افي جول في الروتور، وبالنسبة للبيرت فير في الروتور كتكون ضعيفة. الآن الطاقة غتحول لينا من طاقة كهربائية لطاقة ميكانيكية وغنسميوها البويسونس إلكترومغنيتيك، يعني كتجمع شوية من الإلكتريك شوية من الميكانيك. الآن غتولي عندنا واحد لي بيرت أخرى اللي هي بيرت ميكانيك في الروتور.
وبالنسبة للسورس ديال لاغبق ديال الموتور كيعطينا البويسونس ميكانيك utile. غومارك بالنسبة للبير فير ستاتور والبيرت ميكانيك اون كالكولي بار ان ايسي فيد، يعني كنديروهم في ليسي افيد، الموتور ما كيكونش فيه. فكيف ما كتشوفوا البيلون دو بويسونس فعندنا البويسونس ابسوربي كتدخل لينا ستاتور عندنا جوج انواع ديال الطاقة الضائعة اللي بيرت، عندنا البيرت جول ستاتور والبيرت فير ستاتور. الطاقة كتنتقل لينا من ستاتور الروتور اللي كنسميوها البويسونس ترانسمي او روتور. في الروتور عندنا واحد البيرت اللي هي البيرت جول في الروتور. من بعد الطاقة كتنتقل لينا من طاقة كهربائية للبويسونس الكترومغناطيسيك، ومن بعد كتولي عندنا واحد لي بيرت اللي هي بيرت ميكانيك، ولاغبق ديال الموتور كيخرج لنا بويسونس utile. بالنسبة للعلاقات اللي يمكن لينا نجبدوهم من هاد البيلون دو بويسونس، عندنا البويسونس ابسوربي كتساوي راسين 3 فوا يو فوا اي فوا كوس في. بالنسبة للبير جول ستاتور عندنا فيها جوج علاقات. إلا كانت عندنا لا ريزيستونس اونتر دو باز فكنديرو البير جول ستاتور كتساوي 3 على 2 ار اي او كاري. إلا كانت عندنا لا ريزيستونس دان انغولمون، إلا كان عندنا الكوبلاج اطوال كنديرو البير جول ستاتور كتساوي 3 في ار اي او كاري. كان عندنا كوبلاج تريونغل كنديرو البير جول ستاتور كتساوي 3 في ار جي او كاري. بالنسبة للبويسونس ترانسمي كتساوي بويسونس ابارون ولا البويسونس ابسوربي ناقص بيرت جول ستاتور ناقص بيرت فيل ستاتور. البويسونس الكترومغناطيسيك كتساوي البويسونس ترانسمي او روتور موان بيرت جول في الروتور. مون نحسبو البويسونس utile كتساوي لينا البويسونس ابسوربي موان المجموع ديال لي بير. وايضا يمكن لينا نحسبوها مع البويسونس الكترومغناطيسيك اللي بي يو كتساوي بويسونس الكترومغناطيسيك موان البيرت ميكانيك. فبالنسبة للبيلون دو بويسونس لي بويسونس اللي مكادريهم هو نحسبو وحدة مع وحدة كنقصو منهم لي بير. بحال مثلا من البويسونس utile للبويسونس ترانسمي كنديرو البويسونس utile كتساوي بويسونس ترانسمي au روتور موان بيرت جول في الروتور موان بيرت ميكانيك. بغينا نحسبو البويسونس ترانسمي au روتور فبويسونس ترانسمي au روتور كتساوي بويسونس ابسوربي موان بيرت جول ستاتور موان بيرت فيل ستاتور. دونك لي اونكادرين ونحسبو وحدة مع وحدة كنديرو ليهم الموان ديال لي بير. كيلكو غلاسيون بليز امبورطون، مجموعة واحد العلاقات اللي هي مهمة. فنبغي نحسبو الروندمون كتساوي البويسونس utile على البويسونس ابسوربي. بغينا نحسبو بيرت جول في الروتور كتساوي جي اللي هي الجليسمون فوا بويسونس ترانسمي او روتور. ونحسبو الفريكونس دو روتاسيون ديال الستاتور كتساوي لنا اف فوا 60 سيغ بي. فهنا الموتور تيكون عندنا فيه ضرب تورن باغ مينوت. ونحسبو الجليسمون جي كتساوي لنا ان اس موان ان سيغ ان اس. ان اس هي الفيتيس دو روتاسيون ديال ستاتور ان فيتيس دو روتاسيون ديال الروتور. ايضا عندنا واحد الطريقه اخرى اللي كنستعملوها باش نجبدو البويسونس ابسوربي اللي عندنا، الميثود ديال دو واط متر. ف بي كتساوي بي 1 زائد بي 2
يعني كنستعملو جوج ديال الواتميتر كتبرونشاو سيستيم تريفازي، وبالنسبة لا فالور الأولى زائد لا فالور الثانية هي البويسونس اللي عندنا. أيضا البويسونس رياكتيف ولا الكا كتساوي لنا راسين 3 فوا بي ان موان بي دو. بالنسبة للبويسونس أبارون اس كتساوي لنا راسين 3 فوا U فوا I، وأيضا كتساوي لنا راسين ديال بي أو كاري بليس كي أو كاري. أيضا الكوسفي كيساوي لنا بي سيغ راسين ديال بي أو كاري بليس كي أو كاري اللي هي الإس، فالكوسفي كيساوي لنا البي على إس. بالنسبة للكوبل utile فكيساوي لنا بي U puissance utile sur oméga fois سي. اوميغا كتساوي لنا ولا الفيتيس انغولير كيساوي دو بي فوا ان سور 60. بالنسبة للبويسونس ايشيل فكتساوي تي اي فوا اوميغا اولا فوا دو بي فوا ان سور 60. الآن نمرو le point de fonctionnement. Les coordonnées du point de fonctionnement se déterminent soit par une méthode graphique ou une méthode analytique. Pour la méthode analytique, la charge apport couple résistant TR égale K fois N. Le moteur apport couple utile TU égale A fois N plus B. Les coordonnées du point de fonctionnement sont trouvées en résolvant TU égale TR. Les caractéristiques des quelques charges. Machine à puissance constante, compresseur, uséreuse, TR égale K sur N. Machine à couple constant, lavage, pompage, TR égale K. Machine à couple proportionnel à la vitesse, pompe, TR égale K fois N. Machine à couple proportionnel au carré de la vitesse, ventilateur, TR égale K fois N2. بالنسبة البوان دو فونكسيونمون أو اللحظة اللي كيخدم لنا فيها الموتور مع لا شارج، فهي كذلك خصنا نحسبوها. فمثلا إلا كان عندنا الموتور كيدور بواحد الكوبل اللي هو مجهد ولا شارج عندنا ضعيف، فيقدر مثلا يطير لينا لا شارج. ولا كان عندنا العكس فلا شارج غيطيح ولا غيهبط، يعني ما غيشدش في بلاصتو. فلازم الكوبل يتيل يكون كيساوي لنا الكوبل ريزيستيف، وهذه هي البوان دو فونكسيونمون ديال الموتور، اللحظة اللي كيخدم فيها الموتور كيتلاقى فيها الكوبل يتيل مع الكوبل ريزيستيف. وهذا الكوبل فكل حاجة كنخرجوها على حساب لا شارج اللي عندنا. مثلا اللي عندنا كومبريسور اوزوروز فالتي ار كتساوي ك على ان، كعندنا لافاج و بومب تي ار كتساوي ك، كان عندنا فونتيلاتور تي ار كتساوي ك فوا ان او كاري. الى هنا كيكون هذا الدرس وصل للنهاية ديالو. Merci pour votre attention, à bientôt.